لك واحد دار العرس هكذا في الليل هكذا، بدا يعشي في الناس. La vague الاولى تعشاو الناس، هو راه يراقب، مول العرس راه يراقب، شاف واحد تعشى معاهم وعاود تعشى مع la vague الزوجه، وتعشى كلا كيما لازم، on dirait ما كلاش في الاول. عاود هو قاعد يشوف، عاود داك la vague، عاود خرجوا، عاود جابوا la vague الثالثه، عاود وجدوا لهم الطوابل كذا منا، عاود شافوه يتعشى مع la vague الثالثه. كي كملوا العشاء مشى عنده، قال له: السلام عليكم. قال له: السلام. قال له: وليدي، شفتك تعشيت مع الولا مع الزوجين، وعاود تعشيت مع التوالا هادو. قال له: انت شكون؟ قال له: ما تعرفنيش؟ قال له: لا. قال له: انا تعرفني الحاجه، انا هذه فايت هذه من اللي درتو la date تاع العرس وانتم تهضروا عليا. ديني. قال له: ما نعرفكش، احنا jamais هضرنا عليك، شكون هو انت؟ قال له: انا هو en cas où. قال له: كل ما ديروا كاش حاجه تقولوا لا نزيدوا طابله. زيد en cas où، واحد زيد. اللحم شحال درنا؟ 50 كيلو، نديرو 55 au cas où. قال له: لا، هذاك هو، جيت ناكل en cas où. هذه هايله، هايله.